السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضروا فيه على شنو هي ال community. كيوصلوني بزاف ديال الاسئلة مؤخرا، ما صلحش نجاوب كل واحد بوحدو، داكشي باش قررت انني ندير هذا الفيديو. كان خصني نديرو déjà هضرنا على ال community في ال départ، donc الحمد لله دابا حاليا ضربنا شهرين في ال community ومعنا 105 الناس. يلا جوينا واحد غير قبيله، مرحبا بك اخي by the way الا كنتي غتفرج في هذا الفيديو هذا. donc باش ما نطولش عليكم، شنو كاين في ال community؟ غنحاول نهضر على جوج نقاط مهمه، ندير récap الشهور اللي دازو، يعني هاد جوج شهور شنو درنا فيهم، وغادي نقول شنو غادي نخدمو الشهر الجاي باش اننا نبريباريو ال Q4. يعني ها هو شنو هادشي كامل، هاد النقاط ب10 هما اللي غادي نخدموهم في هاد الشهر هذا ان شاء الله الجاي باش اننا نبريباريو ال Q4، والحمد لله كل شيء يدير نتائج ال double ديال داكشي اللي كان كيتوقع ان شاء الله. donc باش نبدا في هاد over the last 2 months we've been building something amazing together. يعني راه ماشي شي حاجة اللي amazing، راه ديال بصح amazing. الدراري اللي déjà كانوا معنا في هاد الشهرين يخليو لي ال feedback ديالهم كما كان، زوين خايب، خليو لي في comment. donc درنا live case studies، وهي النقطة اللي كتميز ال community ديالنا. بزاف ديال النقاط كيميزوها، يعني النقطة اللي شخصيا هي ال switch اللي غنقول لكم من يوتيوب ال community، هي هاد à part زعما Discord وال distraction وداكشي كامل اللي كنت هضرت عليه. ال case studies صعيب ديرهم في يوتيوب. الا لاحظتوا كنت درت في شهر 5 case study وطلقت ال ads وبارطاجيت معكم كلشي، سبانديت شي 200 دولار وريتكم شحال دخل ال design. هنا في ال community درت نفس ال plan، نفس القضيه، يعني كنجيبو design، كنا خدمنا على واحد ال design كان عندي déjà في ال account الاول، بقينا خدامين به. من بعد فاش وقع ال plan اللي ما كناش متوقعينه، ولينا خدينا compte وحطينا فيه داك ال design وكملنا ال process، ودرت فيديوهات على كيفاش الدراري اللي ما قدروش انهم يدخلوا في هذا ال niche هذا يستغلوا الفرصه، كيفاش يفكروا، كيفاش يديزاينيو. يعني كنعلمك كيفاش، ماشي كنعلمك وانما كنتعلموا كيفاش انك تصيد السمكة كما تنقولوا، ماشي تنعطيوكم السمكه. donc الهدف ديال ال community في ال départ ما كانش انه غيكون course. عمري فكرت انني شي نهار غادي نقدر ندير course، حيت ديما كنشوف داك ال knowledge اللي عندي ما وصلاش لدرجة انها تصلح تكون course ولا نسمي عليها شي plan. واني ديال بصح ما لقيتش، لقيت ال level البارة مازال تحت في الويب، في ال domaine ديال ال POD بصفة عامه. ما كنهضر على شي واحد، كاينين كم عارفين، يعني بزاف ديال الدراري كيقدموا شي حوايج اللي مفيدين، وكاين البعض اللي غير راكب على الموجه. المهم نخليونا في الموضوع ديالنا باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو هذا. كما قلت لكم les case studies من ال zéro، كيفاش تدخل على ال niche pratique، يعني كنطلق ال ads قدامك، ال ads كيفاش كان اوبتيميزيه، كنديروا لايفات تسول اي سؤال بغيتي، يعني داكشي كامل. واخر case study الحمد لله كانت ناجحة هي وال case study اللي قبل منها. وبطبيعة الحال هنا هذا راه challenge بالنسبة ليا، كنحاولوا دوك المعلومات اللي عندنا نطبقوهم على ارض الواقع باش كنشوفوا واش صحاح ولا ما صحاحش. الا ما كانوش صحاح راه كنستافدوا، يعني انا كناخذ داك ال risque ديال انها تقدر تصدق تقدر ما تصدقش. بطبيعة الحال لقينا فرق كبير بين كتبارطاجي مع 100 واحد وبين مع 1000 واحد. يعني الفيديوهات ديالي في يوتيوب كما كتعرفوا راه كيتشافوا اكثر من 1000. كاين اللي كيضيع لك ال ads غير بال click، بزاف ديال الحوايج. بطبيعة الحال ال community راه ما غتكونش 100% مصفيه، ولكن الحمد لله اغلبية الدراري اللي داخلين باغيين يتعلموا، باغيين يديفلوبيو، وكثر مني كاع في ال level. كاينين دراري تبارك الله اللي كثر مني في ال level وخدامين الله يبارك. النقطة الثانية اللي درنا في هاد الشهرين هذا هي ال live مع les POD experts. هذه نقطة مهمه، كنحاولوا نشوفوا الناس les experts باش كيخدموا. فهاد الشهرين كنا جبنا الاخ في 1، درنا معاه live في يوتيوب by the way، وتحيد حيت كانوا تبارطاجيو شي حوايج اللي ما غاديش يبقاو في يوتيوب، داكشي باش ال community خلينا الفيديو في community، يعني اللي بغى يجي يشوفو راه كاين هنا. غتجيو لل classroom. بطبيعة الحال ال community هي هادي. عندنا هنا في هاد البلاصة ديال les experts جبنا الاخ في 1 غير بصدفه باش. المهم شكرا لك اخي من هاد المنبر هذا، تحياتي ليك، تبارك الله. راه. داير ارقام في سميتو في ال POD اللي ما شاء الله عليها، هو والاخ ويلفورد اللي جبناه، واحد الدري. المهم نخليو المعطيات الخاصة جانبا، ولكن كي partager معنا تبارك الله شي حوايج اللي تبارك الله ما شاء الله، والحمد لله واصل انه كيدير 3 K monthly، الله يبارك ليه فيها والله يزيدو كثر ان شاء الله، غادي يدير كثر وكثر ان شاء الله. لكن بزاف د الحوايج استفدناهم. شخصيا انا كنستافد، انا كن noter من هاد les lives، وبطبيعة الحال غادي يجيو بزاف ديال الدراري ان شاء الله مستقبلا. غادي نكملوا مع V1، غي partager معنا des stratégies في هذا الشهر هذا، هو به غنبداو ان شاء الله. من بعد غنجيبو ضيوف اخرين ان شاء الله اللي غادي يكونوا شداد بطبيعة الحال في ال domaine ديال ال POD. ثالث نقطة اللي درنا هي Merch by Amazon masterclass. هذه شخصيا درتها اول حاجة فاش كرينا community، درنا هاد ال masterclass هذه فيها 6 ديال les modules، يعني 6 les lives، شرحنا ال process من ال zéro، يعني من niche research، كيفاش تلقى ال niche، داكشي ب les étapes حتى listing، داكشي مديبي مزيان. يعني اي واحد les beginners هنا راه استافد كلشي، يعني بنادم اي واحد كيما بغا يكون beginner ولا advanced استافد. رابع حاجة هي Amazon Ads masterclass. Donc Amazon Ads masterclass درنا لها واحد البلاصة بوحدها، ال cours بوحدو. هنا كنحطو déjà درنا ال pratique ديال ال ads، هضرنا على ال ads من ال zéro حتى التالي، جميع الانواع ديال، مازالين شي انواع مازال ما هضرناش عليهم، mais غادي داكشي كامل ان شاء الله غادي نهضروا عليه وغادي نشرحوه، زائد ال pratique بطبيعة الحال، داكشي ب les détails. خامس حاجة هي اننا كنحطو daily niche، ماشي daily، في ال départ ما كنتش دايرها daily، من بعد لقيت بلي الدراري تيخص partager معاهم. واخا انا ضد هاد القضية ديال كل نهار نعطيك niche، حيت الا بقيتي ديما distraction ما خداماش. هادشي ناقشناه واش ناقشوه، mais كل نهار كندير research ديالي، كنشوفوا les trends اللي جداد، داكشي كيتحط كل نهار في ال community، كيفاش تخدم، كيفاش avoider الحوايج اللي ترد منهم البال. بطبيعة الحال خصك تشيكي داكشي كامل. كنحاولوا اننا نبوستيو كل نهار، زائد الدراري كيبوستيو les niches، اي واحد تي عنده الحق انه يبوستي في ال community. يا اما كاينين بزاف ديال les catégories في ال community، كاينين بزاف ديال les catégories، general discussion في tier 10، صحاب tier 10، في les annoncements اللي تيكونوا دراري ديال Etsy، هنا challenge ال sales ديال كل نهار. ما بغيتش ندخل باش ما يبانوش les infos ديال الدراري. سادس حاجة هي ال daily dose ديال ال motivation، تن partager معكم بطبيعة الحال. الحمد لله منين بدينا لدابا كانت حاجة وحده اللي négative، هي داك ال compte ديال tier 1 K. من بعد الحمد لله خدينا compte ديال، انا ندخل دابا نشوفوا ال update ديال ال sales. كان partager ال sales ديال tier 10. By the way راه بارطاجيت les designs اللي كنا دايرين عليهم اللي كيصادي، محطوطين في هذا ال compte هذا. غادي يكون compte غادي نبقاو نحطو فيه غير les designs ديال داك ال case study. الحمد لله حنا دابا في 700 دولار فقط من tier 10، وما ما فايتش 500 دولار في ال ads. هادي راه بوحدها خصها تكون aha moment لاي واحد خدام ال POD باش يرجع ويفكر ويشوف tier 10 كيدير هاد الارقام هادي وانا ما قادرش نجيب غير sale وحده. انا شخصيا فاش بديت كانت عندي من المستحيلات انك كل نهار تجيك داك ال sale. دابا ما يمكنش ان شي نهار ما تجيش ال sale، ماشي ما يمكنش، تقدر تجي ما تجيش ال sale عادي، ولكن ما كتبقاش كتفكر واش ال sale غتكون، كتولي كتفكر في شحال فيها ديال الدولار، ماشي واش كاينه ال sale ولا ما كايناش. زائد ال ads راه طافي هذه سيمانه. سابع حاجة weekly live. هاد ال weekly live بزاف ديال الدراري استفدنا منه بزاف ومفيد بزاف. علاش؟ خصوصا هاد ال feedback ديال ال ASINs مفيد بزاف، كنكتشفوا شي اغلاط اللي كارثيه. المهم الدراري الحمد لله كيبارطاجيو ال ASINs ديالهم، كيستافدوا من الاغلاط ديالهم، كلشي كيستافد بطبيعة الحال live، زائد الاسئلة والاجوبه. هادشي كامل درناه في هاد الشهرين، راه ماكسيليرين بزاف. يعني هاد الشهرين اللي دازو، اللي مازال ما دخل راه عنده واحد l'avantage اللي كبير صراحة الله. بطبيعة الحال ما غيكونش بحال الدراري اللي كانوا معنا من ال départ، راه استافدوا وزادوا، ولكن راه غادي يلقى واحد الكم هائل ديال المعلومات déjà محطوطين، عاد زائد داكشي اللي عاد غادي يتزاد. يعني خصو déjà يدخل ماكسيليري، يدخل يتفرج في داكشي كامل. راه كاين اللي دخل في سيمانه ديما ما 24 ساعة على 24 ساعة تتفرج في les vidéos، زائد خصوصا les lives ديالنا تيكونوا. في الاول كانوا طوال. الحمد لله ال feedbacks ديالكم الدراري راه كنستافد منهم بزاف ديال الحوايج، ديفلوباو من les feedbacks ديال الدراري. راه كيوصلوني شي ما عرفتش ما نيديتيش واقيلا هذا الفيديو نوريكم التصاور اللي كيصيفطوا ليا الدراري ديال شنو دير، زعما الحوايج اللي خصهم يتزادوا، فين كاين، فين عندنا المشكل. زعما الدراري اللي فين كيلقاو المشكل كنحاولوا نخدموا على داك المشاكل اللي عندهم. هادشي هذا الدراري كان غا بدايه. الحمد لله هاد الشهر الجاي اللي غادي يكون هو الشهر الاولاني ديال اللي غادي تبدا فيه الخدمة ديال المعقول كما تنقولوا. ال Q4 على الابواب، صافي راه ما بقى لنا والو نقولوا ال Q4 بسم الله. اي حاجة كتباع، donc خصك تعرف كيفاش تخدم الطرق الجديدة ديال 2025 وماشي داكشي اللي قريتي في 2016 و17 و18 ولا اللي كاين في المغالطات اللي كاينين اللي بزاف اللي كنحاولوا اننا نحاربوهم. حنا اي حاجة اهم حاجة اي حاجة كتخدم علاش خدماش، ما يمكنش شي حاجة تخدم par hasard. donc في هذا الشهر ان شاء الله شهر سبتمبر الا كنتي غتدخل معنا راه تستافد من ال live case study، يعني نخدموا des future events اللي كاينين ولا خصوصا les evergreen، حيت خدمنا les events بزاف غنخدموهم، نحاولوا نخدموهم بجوج. يعني evergreen كيفاش تطلع evergreen، شنو كتقصد بال rank. راه صعيب الدراري نجاوبكم على الاسئلة ديالكم في يوتيوب، راه كل سؤال تيخصو فيديو ديال القليلة 30 دقيقة ساعة المكانه، يعني باش تعرف شنو هما les keywords، كيفاش ترانكا، علاش ما خصكش تضيع فلوسك في les keywords كاملين في ال auto وال lottery campaign اللي كتبقى تجيب لك كل مرة كتجيب لك same keyword وعمرك ما كتشد واحد ال keyword كتشد فيه واحد ال rank باش يجيك واحد ال passive income. هذا هو الغلط اللي كيخلي بزاف دراري كيسباندي في ال ads كما قلت لكم في اخر فيديو وما كيخرجوش بالربح. donc ثاني حاجة هي ال short focused tutorials. هنا الدراري خصوصا ماشي صحاب تيك توك برين، وانما الدراري اللي ما تيكون مزيرين بالوقت بزاف. معانا الناس مزيرين بالوقت، ما عندهمش 3 ساعات، وما بالك انه يجي يدخل الديسكورد اللي كتلقى معلومة كتقال في 8 10 الساعات باش تقال معلومه، وإلا تقالت شي معلومة مزيانه. donc حنا حاولنا اننا باش نحاربوا ديسكورد التشتت اللي تيكون وكل مرة تكون معلومة فقنت وانت وزهرك واش تلقى المعلومه. راه شخصيا دوزت هذا ال plan، وشخصيا ما كندخلش لديسكورد بزاف، déjà قلت لكم علاش، distraction مع الخدمه. ماشي كاين اللي كيرتاح هكاك وكيخدم هكاك وكيزيد القدام بحال هكاك، mais كل واحد وكيفاش. انا فاش كندير ال assessment تلقى راسي داك الخدمة ما تزيدنيش القدام، يعني كان deep work هو اللي مزيان، يعني كتحط ساعة الخدمة في النهار بحال واحد جالس قدام ال PC 8 ساعات. donc راه كاين فرق كبير، انت في ساعة الخدمة تقدر دير داكشي اللي غيدير هو في 8 ساعات. داكشي باش غندير short videos اللي غيكون فيهم ال max 20 دقيقه، 30 دقيقه، حتى لساعة المكانة تقدروا على حساب الحاله، على حساب شنو غنناقشوا. زائد Etsy practice، كيفاش دير niche research في Etsy، كيفاش تخدم les PNG digital، كيفاش تخدم داكشي كامل. زائد راه ما قلت لكمش، نسيت انا ما هاد الفيديو يلاه قديتو غا دابا. راه في هاد الشهرين اللي دازو بطبيعة الحال عندنا جوج اللايفات على Etsy، درنا فيهم شي ساعتين الفوق ولا 3 ساعات في كل واحد. نسيت ما هضرت على هذا ال plan. هنا كاين الفيديوهات ديال الترحيب، هنا ترحيب كيفاش تخدم بال plateforme، هنا les case studies كاملين، هنا masterclass الاولى اللي فيها ستة ديال les vidéos، هنا جوج ديال les lives ديال Etsy، هنا masterclass ديال ال ads اللي فيها شي خمسة ولا ستة ديال les lives. زائد هنا كاينين شي اربعة ديال les lives مع les experts. هادشي اللي كاين حاليا، زائد les niches اللي كيتبارطاجيو كل نهار. هنا ال MBA process explained، يعني ال process غنحاول نبقى ندير des vidéos فيهم ال process من zéro، تقلب على niche ولا بارطاجيت معاك niche، كيفاش تلقى ال idea، كيفاش تخدم مرة بال AI، مرة ب Illustrator، كيفاش دير ال design، علاش هاد ال design كيخدم وعلاش هاد ال design ما كيخدمش، كيفاش تلقى الجواب ديال ال design ديالي واش زوين ولا خايب. يعني اي واحد خصو يدير صاوب design واش زوين ولا خايب، ماشي انت اللي غتقول واش زوين انت ولا خايب، انت غتعطيه غير المعايير، يعني les bases، يعني تحط ال design في المستوى وال customer هو اللي تيقول لك ال design ديالك واش مزيان ولا ما مزيانش. بطبيعة الحال عن طريق ال ads وال basics، كيفاش تلقى les keywords، Google Ads Planner، جميع les tools اللي free، زائد هيليوم نديبيو بزاف هيليوم، déjà راه هادشي شارحو في يوتيوب على هيليوم وداكشي كامل امازون. لكن غتربح الوقت ديال داك المعلومة اللي غتلقاها مزلعه ومشتته وخصك بزاف ديال ال research باش تلقاها، هادشي الا كنتي كتعرف دير research. Amazon Ads practice tutorials، هذه مهمة بزاف، ديال غندخل ال ad account ديالي، كيفاش كان اوبتيميزي، كيفاش كنطلق ال campaign، داكشي كامل غيكون في des vidéos كل. على حساب، dépend. انا ما بغيتش نربط راسي بوقت، يعني حط هادشي غادي يكون بطبيعة الحال غادي يكون ان شاء الله، واني فين ما غادي تكون عندي وقيته غادي نحط، غادي نريكوردي بحال هكا. دابا طالق record باش ندير لكم هذا الفيديو. واخا راني طولت 15 دقيقه، اللي يطول الا وصلتي ل 15 دقيقة يعني راك انت مهتم وباغي تدخل معنا لل community. هذا الفيديو هذا اشهار لل community وكان خصو يدار شحال هادي. جات الوقيته باش نديرو فيديو اللي يكون مختصر وفيه شنو كنديرو، شنو ناويين نديرو، وعلاش كنديرو هادشي هذا. خامس حاجة هي ال daily niches زائد ال exclusive trend اللي تيكونوا بحال الحوايج ديال profitable ideas، كيفاش تدخل تخدم les niches. المهم حنا كنحطو داكشي تقريبا كل نهار. سادسا les experts، عاوتاني بطبيعة الحال غادي يكونوا des lives مع des experts في ال domaine، الناس اللي فايتينا اللي كنتعلموا منهم، اللي تنرحموا ليهم الوالدين، ولا اي واحد مثلا كاين في شي بلاصة كتعرفوه expert ونخلصوه مثلا وناخذوا معاه استشاره اللي غادي يستافد منها الجميع، لما لا؟ يعني حنا الباب ديالنا مفتوح للتعلم بطبيعة الحال، كاملين مازال كنتعلموا، شخصيا مازال كنتعلم في ال domaine ديال ال POD. سابع حاجة هي ال weekly live meetings اللي مهمة بزاف ديال ال ASINs، يعني كتبارطاجيو معايا ال ASINs ديالكم وكنديروا لهم l'analyse وكنشوفوا الاغلاط. راه الاغلاط كارثية في هاد les ASINs اللي كانوا. نتمنى انه يكون تقدم للدراري اللي déjà كانوا معنا هاد الشهرين، يعني المرة الجاية فاش يبارطاجيو ال ASINs ديالهم يكونوا تفاداو دوك الاغلاط اللي كانوا عندهم، حيت المشكل العويص هو انك ما تكونش عارف فين عندك المشكل. هذه شخصيا عانيت منها بزاف، ديال كدير كلشي وخدام ديما ولاني ما عارفش المشكل فين عندك. هادشي علاش كاين هذا ال live، باش نعاونوكم تعرفوا المشاكل فين كاينين. زائد ال feedback ماشي غير ديالي بوحدي، ديال ال members كاملين كيعطيو ال feedbacks ديالهم على دوك ال ASINs، زائد ال Q&A بطبيعة الحال. هنا weekly live with me، هذه بطبيعة الحال غتكون open session لاي موضوع كان، مثلا يقدر يخرج شي موضوع نهضروا فيه، ولا غير مثلا ما كاين ما صافي نهار ما كاين والو، غادي نديرو نبارطاجي معكم ال link ديال ال Zoom وغادي ندخلوا نهضروا، كانوا شي اسئله، كان شي update، شي تحديث نناقشوه بطبيعة الحال. تاسع حاجة اللي مهمة بزاف هي community prizes. علاش هاد ال gifts هادو ولا les cadeaux اللي غيكونوا؟ نختاروا اننا نريورديو احسن جوج، تقدر تطلع حتى ثلاثه، ديال les posts اللي غيتبارطاجا فيهم ال value. يعني انت كواحد member معانا راه بطبيعة الحال غتكون عندك معلومة اللي ما عندناش، واخا تكون عندك في ال tier 10 ولا تكون في ال tier 1000 ولا tier 100 ولا 500، كيما بغا يكون، عمرك هضرتي، عمرك درتي اي حاجه، تقدر تريكوردي شي معلومه، تلوح لنا الفيديو في ال community، ولا دير غير post تشيري واحد ال idea، واحد l'analyse ديالك. déjà واحد الدري راه كان بارطاجا معنا واحد الاستراتيجي ديال كيفاش تلقى les niches، شكرا بزاف من هذا المنبر اخي. غادي يكونوا بطبيعة الحال لقيت باللي خص ضروري داك الدراري يستاهلوا انهم يتجازاو على، وغادي تكون داكشي تكون واحد القيمة ماليه اللي محترمه، وتقدر تكون على حساب الخيار ديال دوك جوج ديال الناس. بطبيعة الحال اول حاجة تكون هي قيمة ماليه اللي غتكون محترمه مقدمه من عندي بطبيعة الحال. اخر حاجة هي Etsy، اخر حاجة وماشي اخر حاجه، Etsy tutorials اللي غادي نناقشوا فيها كيفاش دير niche research. بطبيعة الحال غادي يكونوا des vidéos مريكوردين و des lives، يعني بجوج. بزاف الدراري في هاد الشهرين فضلوا les record، يعني نريكوردي شي موضوع نهضر عليه نناقشو، من بعد يجيو اسئلة نديرو live نجاوبوا على داكشي. زائد مرة مرة غنبقاو نديرو كيما بدينا في هاد الشهرين، يعني كندخل بالموضوع في ال départ، كنبقى نهضر نهضر نهضر، كان اكسبلين داكشي مزيان، من بعد فاش كتبقى واحد نص ساعة حتى ساعة د المكانة كنطلقوا المايك للدراري كاملين وكنشوفوا نشوفوهم واش فهموا الاسئلة ديالهم على المباشر. هادشي كامل راه على المباشر بطبيعة الحال، يعني حتى حاجة ما كتكون بريباريا ولا، يعني داكشي اللي عندنا في كما تيقولوا في داكشي اللي تعلمناه كنحاولوا نبارطاجيوه بلا ما نزيدو بلا ما نقصوا. donc الدراري اي واحد وصل لهاد الدقيقة هادي مرحبا بك معنا في ال community. احنا راه كنبيلديو ان شاء الله احسن POD community خطوة بخطوة ياجوره، brick by brick كما تيقول ويل سميث، خطوة بخطوة ياجوره بياجوره. وثق بيا هاد العام هذا غادي يكون game changer انت في ال POD. ما عرفتش فوقاش دخلتي. اي واحد ما فاهم والو، ما عندوش ال compte، ما كنصحكش تدخل معانا. ما عندكش ال compte، ما باديش، ما عنديش الوقت انني نقنع شي واحد انه يتجويني. donc الا ما كانش عندك compte، عمرك ابلوديتي، عمرك درتي شي حاجه، بلا ما تدخل. هاد الفيديو موجه غير للدراري اللي كيشوفوا. الحمد لله كل نهار اكثر من 500 واحد كيشوف ال story ديالي في انستغرام. donc دوك ال 500 اللي intéressés و déjà خدامين، هاد الفيديو هذا درتو شخصيا ليكم. بطبيعة الحال اهم حاجة نسيت ما كتبتهاش هي 14 اليوم ديال سميتو ديال ال free ماشي free trial وانما money back guarantee. يعني الا دخلتي وداك الشيء ما عجبكش وما ارتحيتيش، كدير refund في 14 يوم. تقدر تدخل تضرب 13 اليوم، استافد مع راسك، دير معلومه، دير refund ديالك، غادي يعطيوك ال refund ديالك ديك ال plateforme. حنا كنشجعوا هاد ال plateforme هادي اللي عاد بانت، déjà قديمة mais يلاه بادين، اللي هي Societies. نتمنوا انهم يطلعوا ال quality ديال ال service ديال ال plateforme في القريب العاجل. بزاف ديال الحوايج كنا واجهناهم، الحمد لله راهم بداو تيتحسنوا وحنا غاديين مزيان الحمد لله. اي واحد بغى يتجويني، غنوصلوا ل 150 واحد حاليا. دابا حنا 105، يلاه تزاد واحد قبيلة كما قلت لكم. غنوصلوا ان شاء الله ل 150 واحد اللي هي باقي 45 واحد. غادي يطلع ال price، واي واحد دخل بهذا ال price اللي كاين حاليا راه غادي يبقى نفس ال price. تقدر تفرج لهذا الفيديو هذا فاش نكونوا في 500 ولا في 1000 member ان شاء الله. donc غادي تلقى ال price تبدل، وال price اللي غادي يدخل به في اللحظة اللي تفرجتي فيها لهذا الفيديو هذا هو اللي غادي تبقى تخلص ديما طول الانضمام ديالك لذاك ال community. والى خرجتي ولا شي حاجه، ما حقك تخرج في اي وقيته، مرحبا، تقدر تخلي لي feedback. يعني بغيت انا يوصلني غير feedback. يعني بزاف الدراري، خصوصا الدراري اللي ما رينيواوش، قلال، نسبه قليله، لاسباب بطبيعة الحال، كل واحد والوضع ديالو، كنقدر. والدراري اللي ما غاديش يستطيعوا، راه 25 دولار راه شي حاجه، راه مقارنة ب ما نحتاجش نهضر في هذا الموضوع. mais الدراري اللي والو والو ما عندهمش كاع، راه ما غاديش ننساكم في يوتيوب، راه تنبارطاجي ال value تما ديما. بطبيعة الحال غير خصكم تصبروا على حساب الوقت، كل مرة لقيت شي وقيته راه تندخل تنبارطاجي. اخر معلومة راه كانت اللي mind blowing، هضرنا عليها في community، ناقشناها بزاف، من بعد عاد بارطاجيناها في يوتيوب، واللي كنشوف انها من حق كل واحد كيخدم في ال POD، من حقه يستافد من هذه المعلومة هذه، حيت حنا ماشي ضد الاحتكار ديال المعلومة بطبيعة الحال. حاشا، راه كنبارطاجيو المعلومات اللي كاينين في يوتيوب كافيين باش انك دير الفلوس. غير هو كاينين شي حوايج les personnels ما تقدرش تبارطاجيهم في اي بلاصه. كاين المهم بزاف ديال الحوايج علاش ال groupe وماشي ماشي public، حيت ال public راه ما فيهش، راه بنادم حجر وطوب، ماشي كلشي مزيان، بزاف ديال العراقيل. donc نتمنى انني ما نكونش طولت عليكم، 22 دقيقه. هذا الفيديو راه ما غاديش ايديتا. والسلام عليكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.